بسم الله والحمد لله والف صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. اليوم ان شاء الله ما غاديش نروحوا نديروا طبق، غادي نروحوا نعرفوا بالاطباق الجزائرية تاعنا التقليدية. غادي نبدو بسكران طايح في الدرج. هذه قلتها لواحد الصديقة اسمها حياة، قالت لي ما نجمش نقول للزوج تاعي باللي غادي ندير له سكران طايح في الدرج. والله يا حياة صدقيني، ويا جلال ويا مؤمنة داليا وينكم، هذاك سموه طبق سكران طايح في الدرج، هذا سموه تصدام القاضي. تصدام القاضي يجي كيما هاك، هذا سموه ممو في حجر امو. ان شاء الله يا رب هاد الاطباق كاع نجربوها مع بعض، وكل واحدة نعطيكم الحكاية تاعها كيفاه. هذه اطباق جزائرية تقليدية عاصميه. هذا طاجين القاضي وجماعته، هذا هو القاضي وجماعته، يجي فيه اللحم البيض الى اخره. هذا دار عمي، دار عمي يجي فيه اللحم الكفتة، اللحم تاع الغنمي تاع الدجاج، على بها سماوه دار عمي. هذا الطابق، هذا الحلوى سموها بوسو ولا تمسو. هذه الحلوى بمعناها سلم عليها وما تمسهاش، بوسو ولا تمسو. هذا الحلوى تانيك سموها رزمة العروس ولا رزمة العجوز، كل منطقة وكيفاه يسموها. قلت لكم اطباق تاعنا الجزائرية اطباق تقليدية. هذا سموه خداوج على الدربوز. دوك نوريكم الدربوز، هو اللي يجي كدا كي التاقه، كانوا يجمعوا فيه البنات بكري. هذا هو الدربوز. اما لا سماو عليه هذا الطبق خداوج على الدربوز. هذا تسموه الحلوى سموها تشارك العريان. هذا الحلوى سموها كحل وقلبه ابيض. هذا هو كحل وقلبه ابيض. ان شاء الله يا ربي نكونوا كاع حاضرين، مؤمنة داليا جلال حياة، الى الفيديو القادم ان شاء الله.